On va terminer le chapitre des équilibres naturels. On va voir maintenant au document 4. D'île draine dans l'écosystème océan. Donc c'est qu'on voit elle est là, c'est une chaîne alimentaire. On va voir comment il y a donc une influence تأثير على هذه السلسلة الغذائية في المحيط. La faune est exposée aux pesticides en mangeant des aliments et de l'eau contaminée en respirant les vapeurs des pesticides, en absorbant des pesticides à travers leur peau. Voilà. Lorsqu'on met les pesticides l'océan, bien sûr كتعرفوا الأوسيان كيعيش فيه بزاف ديال الكائنات الحية وكذلك حتى الطيور يمكن لهم إذن يقتاتوا على بعض الحيوانات اللي يمكن لها تكون إذن في السطح ديال الماء. Voilà. Donc la faune هي الكائنات الحية الحيوانية peut être exposée معرضة aux pesticides. Donc هذوك المواد الكيميائية كترموا إذن في البحر en mangeant des aliments ou de l'eau contaminée. يعني إما كياكلوا واحد أغذية زاليمون ولا كيشربوا الماء الملوث ولا اللي فيه إذن ضرر. En respirant les vapeurs des pesticides يمكن لهم كذلك يتنفسوا إذن هذوك الأبخرة اللي كتجي والبخار اللي كيجي من هاد لي بيستيسيد و en absorbant les pesticides نيتهم ولا كياكلوا دوك المواد الكيميائية الضارة اترافيغ لوغ بو. دونك يعني اترافيغ هي عبر الجلد لا بو. Les prédateurs, comme on a vu, المفترسون peuvent être empoisonnés en mangeant des animaux qui ont été exposés aux pesticides. يعني إذا بأن المفترسون يمكن لهم إذا تسمموا empoisonnés يتسممون en mangeant وهو حيث كيأكلوا إذا des animaux qui ont été exposés aux pesticides. Beaucoup d'insecticides affectent le système nerveux. يعني les insecticides هما كيقتلوا الحشرات. insect seed يعني كيقضيو على الحشرات. beaucoup يعني بزاف ديال les insecticides affectent كتقيس le système nerveux يعني الجهاز العصبي des animaux sauvages يعني كائنات الحية المتوحشة. ce qui peut transférer avec leur capacité à survivre et pour se produire يعني انترفير يعني يمكن له يمشي مع القدرة يمكن له يأثر إذن على القدرة على العيش والقدرة على التكاثر وبرودوير هي التكاثر survivre وهي أنها تعيش. Dans de nombreuses études permettent donc d'étudier les dangers à long terme pour les espèces non cibles. يعني إذا دراسات nombreuses études هي مجموعة ديال بزاف ديال الدراسات permettent donc d'identifier يمكن لها إذا تحدد أخطار les dangers identifier هي تحدد الأخطار à long terme يعني على المدى الطويل. المدى هو الترم long هو الطويل. pour les espèces non cibles يعني يمكن لها إذا تشوف توقعات مستقبلية بالنسبة لبعض الحيوانات اللي ربما ماشي داخلين في الدراسة في الأول. يعني كيتوقعوا إذا الكائنات حية أخرى. schéma montre la concentration d'un insecticide يعني واحد مضاد للحشرات insecticide كيقضي على الحشرات كيتسمى لا ديلدرين dans les êtres vivants d'une chaîne alimentaire comme vous voyez là. غنكبروا إذا هاد la chaîne alimentaire كما كنلاحظوا concentration de la dieldrine dans l'écosystème ppm c'est un molécule de dieldrine pour 1 million de molécules d'eau. Voilà داكشي باش قلنا ان بي بي هي بارتي بار مليون. دونك يعني بارتي هنايا سي لا موليكول يعني une molécule par 1 million de molécules d'eau. alors comme vous voyez donc هنا هذا سي دونك غنبداو هاد الحيوان لو كومورون عنده في البيض ديالو اللي كيعطي اذا فيه 1.2 بي بي ام ديال ديك الليلدرين يعني هذاك هو جاي باش يقتل الحشرات ولكن كنلقاو في البيض ديال هذا الطائر كاين لو فوا في الكبده ديالو كنلقاو فيه 1.6 يعني راه هذا الطائر كياكل هادوك لي انسكتيسيد وكيدخلوا في التركيبه ديال الجسم ديالو. مثل هاد لو بواسون كذلك لان هذا كيتغذى على هذا إذن وهذا كذلك راه فيه 0.2 ديال بي بي ام.
فوالا غادي نشوفو عاوتاني هذا كيتغدى على الكروستاسي، كذلك فيه 3 في 10 - 2 ديال بي بي ام. هذا كيتغدى على هذا، دونك كيما دونك هذا كيتغدى عليه هذا، نفس الشيء كذلك حتى هاد الحيوانات. دونك هادو مجموعة ديال الحيوانات كنحسبو شحال في الجسم ديالهم ديال داك لانسيكتيسيد، اذا كينتقل يعني اذا الى هذاك لهذا وهذاك لهذا، يعني داكشي اللي كان هنا غادي ينتقل لهذا وهذا ينتقل لهذا في الجسم ديالو، لانه ما كيغادرش الجسم. يعني كليتي واحد البرودوي بحال نقولوا مطيشه ولا بطاطا ولا شي حاجه الا كانت فيها واحد النسبه ديال سميتو مضاد ديال الحشرات، يعني ماده كيميائيه، راه ما كتخلصش منها، اذا كتبقى في الجسم ديالك. اذا نفس الشيء بالنسبه للكائنات الحيه. لا كيستيون كومباري، قارن لا كونتيتي دي بيستيسيد retrouvé dans les différents maillons de la chaîne. دونك كما قلت لكم لي مايون هما المستويات. دونك قال لك قارن هذيك النسبه، غنقارنوا حنايا بين هاد الثلاثه هادو، هذا مع هذا مع هذا، هادي ستين شين اليمونتير وهذا. وكتلاحظوا هنايا نورمالمون هذا كيتغدى عليه هذا وهذا كيتغدى عليه هذا كيتغدى عليه هذا. دونك غادي نشوفوا اذا كيفاش كتنتقل النسبه. هنا كنلاحظوا اذا 3 في 10 - 2 بي بي ام، يعني كميه قليله ديال داك الانسيكتيسيد. الور هذا كيتغدى عليه هذا، اذا دونك هذا كيتغدى عليه هذا فيه 0.2، يعني كتكبر هذيك النسبه. كنلاحظوا هذا اللي كيتغدى عليه هذا كيتغدى عليه هذا، دونك كنلاحظوا ان النسبه هنايا كان 0.2. هنا كيفاش غادي تكون في الجسم ديالو 1.6 بي بي ام غير في الكبده، ولكن 1.2 بي بي ام. كيفاش كتلاحظوا النسبه انها كتزاد. لا concentration de la ça croît et كترتفع à mesure que l'on remonte la pyramide écologique dont les divers niveaux trophiques sont figurés en chiffres romains، يعني 1 2 3. voilà، يعني إذا كتزاد. qu'observe-t-on chez les derniers consommateurs، يعني شنو كتلاحظ؟ observer هي تلاحظ، chez les derniers consommateurs كما قلت لكم إذا في الدرس هو المستهلكون. دونك هذا كيستهلك هذا وهذا كيستهلك هذا. Les pesticides s'accumulent au fil de la chaîne trophique، يعني إذا تتراكم، s'accumule هي تتراكم au fil de la chaîne trophique qui se concentre pour se concentrer dans les derniers maillons de cette chaîne. ناخدو إلا خدينا هاد لاشين هادي 1 2 3، دونك هادو شكون هما بعدا نعرفوهم؟ دونك ce sont les crustacés، بواسون ميكروفاج. دونك هادو كيتغداو، دونك هادو لي كروستاسي كيتغداو على زوبلانكتون، كيتغداو على فيتوبلانكتون. اذا شكون اللي كيشكل لنا هنا لا باز ديال السلسله الغذائيه؟ هما لي فيتوبلانكتون. هادو كينتجوا لنا الماده العضويه انطلاقا من الشمس، بحالهم بحال النباتات الارضيه. هادو دونك هادو كيتسموا لي بروديكتور، هادو كونسوماتور دو بروميير دوغري، هادو كونسوماتور دو دوزيام دوغري، هادو كونسوماتور دو تروازيام دوغري، وهادو كونسوماتور دو كاتريام دوغري. دونك الا لاحظتوا انطلاقا من هنا كتلاحظوا ان النسبه غادي وهي كتزاد، القيمه ديال بي بي ام حتى كتوصل النسبه الكبيره عند اخر واحد في السلسله الغذائيه اللي سماوه هنا لو ديرني دو لو شين اليمونتير ديغ مايو. السؤال الثالث، en quoi expliquer en quoi la réponse précédente représente un danger pour notre santé. يعني قالك بين اكسبليكي وهي فسر كيفاش الجواب ديال لا كيسيون 2 représente un danger pour notre santé، يعني تشكل خطر على صحتنا. شنو كتلاحظوا؟ قلنا لي بيستيسيد s'accumulent au fil de chaînes trophiques pour se concentrer dans les derniers maillons voilà donc de cette chaîne. alors شنو يمكننا نفهمو هنايا؟ يعني كما كتلاحظوا هنا كتنتقل ديك النسبه كتزاد بشويه بشويه بشويه. اذا الانسان في نظركم ضروري اما غادي يتغدى على هاد الاسماك واما تغدى على الطيور البحريه. دونك بالنسبه للانسان شنو غادي يوقع له؟ دونك غادي يولي الانسان هو اخر واحد كيتغدى. اذا الانسان يمكننا نزيدوه، غادي يولي الا تغدى على هاد الطيور غادي يولي لو كونسوماتور دو 5 دوغري. اذا هاد النسبه اللي قلنا هنا 1.2 بي بي ام كيفاش غادي تولي؟
دونك الا تغدى على مثال غادي تولي كثار. اذا فين كتجي الخطر هنا؟ انا الخطر هذاك ديال الماده الكيميائيه غادي تولي عندنا في الجسم ديالنا اذا بكميه اكبر. Troisième question, donc l'étude précédente permet d'identifier les dangers à long terme. يعني هاد الدراسة كيمكن لها إذا تحدد الخطر في على المدى الطويل que peut avoir un pesticide sur les organismes autres que sa cible. يعني لا cible الأولى ربما تكون هي هاد لي بروديكتور ولا هادو، ولكن المتلقي الأخير ويمكن له يكون هو الإنسان. دونك كما كتلاحظوا دونك l'homme est aussi exposé aux pesticides en mangeant des aliments contaminés بحال هذا الحيوان ولا هذا ce sont des aliments contaminés. Donc on va voir maintenant le résumé. À cause de l'explosion démographique يعني الانفجار الديموغرافي يعني تزايد السكان et la révolution industrielle, les milieux naturels يعني les milieux naturels se trouvent menacés يعني مهددة par différents polluants بمجموعة من الملوثات الكيميائية polluants chimiques, فيزيائية بيولوجية qui modifient les propriétés physico-chimiques التي تغير الخاصيات الفيزيائية والكيميائية des milieux يعني ديال الأوساط البيئية سواء بحر أو بحيرة أو واد أو غابة provoquant un déséquilibre des écosystèmes وبالتالي تؤدي إلى هي تؤدي ولا تنتج يعني خلل ولا اختلال في النظام البيئي.